في مصر عندنا عيد بيجي قبل العيد، ليلة الرؤية هي العيد ده. وحوي يا وحوي يوح مش مجرد كلمات بنرددها، ده نداء عمره آلاف السنين، كان بيخرج من حناجر أجدادنا وهم بيحتفلوا بالقمر ليلة ميلاده. في العصور الإسلامية الرؤية بقت موكب رسمي مهيب، كان بيخرج في القضاة وأصحاب الحرف وكل الناس للشوارع من باب النصر. وزي ما بيقول المقريزي، الشموع كانت بتنور ليل القاهرة. العبقرية هنا إن المصريين حولوا إجراء فلكي لاحتفالية شعبية، وبقى الهلال هو الباب اللي بيدخل منه الفرح والبركة لكل البيوت. الغريب بقى إن فرحة المصريين بالهلال ما كانتش جديدة عليهم، لأن المصري القديم هو سيد الفلك. ريتشارد ويلكنسون بيقول في كتابه إن كل معبد في مصر القديمة كان جواه مرصد، والكهنة اللي كانوا بيعرفوا باسم مراقبي الساعات كانوا بيحددوا بداية الشهور المقدسة بدقة مذهلة، وإن الاحتفال بميلاد الهلال كان طقس مقدس. بس الأغرب بقى هنا إن كلمة إيح هي الاسم المصري القديم للقمر، وكلمة وحوي في المصرية القديمة بتعني أهلا أو مرحبا. يعني إحنا حرفيا لما بنغنيها النهاردة بنقول أهلا يا قمر. المصريين عرفوا إن الزمن هبة من السماء ولازم يستقبل بالترحاب. إحنا شعب دايما عينه على السماء وقلبه مليان بالرجاء. قولوا لنا بقى، لسه بتستنوا لحظة إعلان الرؤية في التلفزيون أو الراديو بنفس الفرحة؟ وإيه هي أكتر حاجة بتعملوها لما بتتأكدوا إن بكرة رمضان أو العيد؟ شاركونا في التعليقات واستنونا في حكاية جديدة من أصلها إيه مع بتوع الآثار.